أهلا بكم في برنامج أسبوع في العالم، والذي سنتحدث فيه عن الجزائر، نتحدث فيه عن سوريا، ونتحدث فيه عن البريكسيت. سعيد بأن يكون معي في الاستوديو الزميل الصحفي علي أيت جودي، الزميل أيضا ماجد نعمة، والزميل نبيل شوشان. أهلا وسهلا بكم. دائما وضع مريح عندما يكون إنسان مع عدد من الزملاء. الجزائر، نعم، في أي اتجاه تسير الجزائر؟ أتمنى أن يكون في الاتجاه الصحيح. نحن رأينا كل المسيرات منذ يوم 22 فبراير، يعني وكلما فات الأسبوع إلا وازداد يعني عدد المتظاهرين، ورأينا كيف كان رد فعل الشعب الجزائري تجاه مقترحات الرئيس المنتهي ولايته، وكيف كان رد فعل الشارع على تعيين الوجوه القديمة التي أكل عليها الدهر، نور الدين بدوي ورقة العمامرة. نعم، يعني وقد رأينا أن صحيح كانت مليونية في 4 الأطراف من التراب الجزائري. خرج الشعب، يعني الزحف نحو الأمل، نحو المستقبل. نحن نتمنى أن يرد النظام بالسلبي، أن يبقى السلم والأمان، لأن حتى المتظاهرين ينادون بالسلمية وخوا يعني. ولكن هنا يعني رد فعل الشعب الجزائري هو رد فعل سلبي ورفض كلي لما اقترحه الرئيس المنتهي ولايته، وكذلك بتعيين الوزير الأول الجديد بدوي، والذي هو جديد في منصبه، كان وزير داخلي، ولكن هو كذلك من صاحب المهمات القذرة، وكان هو الذي نظم انتخابات المسمية بمجلس الشكارة. يعني لهذا ورمضان العمامرة يعني لا يمكن بناء جديد بوجوه قديمة، ولكن العمامرة دبلوماسي محنك، لا؟ نعم، ولكن حتى الإبراهيمي، نعم، حتى الإبراهيمي، ولكن الإبراهيمي لا يحق لهم الاستراحة وأخذ طلب منهم. نعم، النظام دائما. تعرف أن بوتفليقة 82 سنة، وقايد صالح، كل المسؤولين من الثمانينات لا يريدون أن يطلقون الحكم ولا أن يسلمون المشعل للشباب، فنهض الشباب لينزع منهم هذا المشعل. مجد، يعني طبعا ربما تتساءل أنت. لا، من الواضح أن هناك قطيعة كاملة بين المتظاهرين والذين يزداد عددهم كل أسبوع وبين السلطة، بكل تأكيد هذا واضح للعيان. المهم أن التساؤل هو ليس عن شرعية هذه المظاهرات النبيلة السلمية التي ترفع رأس الجزائر، درس بالفعل، درس في مجال التظاهر في الديمقراطية، ولكن هو كيف يتم الانتقال السلس من مرحلة إلى أخرى، من جمهورية إلى أخرى. يعني لا بد من أن تكون هناك فترة انتقالية قصيرة، قصرت أم طالت، وأفضل أن تكون هناك رفض قصيرة. لفترة سنة حتى الآن، يعني حتى أقل من سنة لتحضير الانتخابات. فكرة المؤتمر الوطني حكومة مستقلة تماما يرضى عنها المتظاهرون. ولكن من جهة أخرى لا بد أن هذا الشارع أن ينشئ قيادة منبثقة عنه، وهذا لا يتم إلا بالانتخابات على كل الفروع. وهذا ما قالته جميلة بحيرة في رسالتها الرائعة، أنه في معاملكم، في جامعاتكم، في الوظائف العمومية، يعني لابد أن تتشاوروا وتنتخبوا من الذي يمثلكم. تقصد تأطير الحراك؟ تأطير الحراك. هل هو لابد من أن تحاول. لنفترض أن يعني استقال بوتفليقة وقال لن أكمل الولاية. طيب، لابد من الانتقال بطريقة يرضى عنها الشارع. من يشرف على هذا العمل؟ ومن يشرف على ذلك؟ هذا هو السؤال. يعني وهنا أعتقد أنه لا بد من الفصل بين النظام وبين الدولة. استمرارية الدولة ضرورية، وإلا يعني لا نعرف من سيدخل على الخط
من سيركب على الموج ويركب على الموج داخليا أو خارجيا. هناك قوى داخلية وهناك قوى خارجية، كل طرف يريد أن يحقق مصالحه. لذلك بقدر ما تكون هناك رؤية واضحة لقيادة هذا الحراك وتكون المطالب فعلا واضحة تماما وطريقة تنفيذها واضحة، أعتقد هناك خطر. أنا أخاف بذلك، يعني أخاف على هذا الحراك. مطالبة برحيل النظام، برحيل وكيف ومن هي السلطات الانتقالية التي تؤمن هذا. وفي نهاية الأمر لابد من العودة إلى الانتخابات بعد تحقيق قانون انتخابي شفافي. انتخاب نموذج. أعتقد تونس نموذج. نعم. لم تنهار الدولة بخروج بن علي. أنا لم أقول أن تونس بلغت يعني للقمة، ولكن الدولة التونسية لم تنهار مثل ما انهارت ليبيا، وهناك انتقال سلس رغم كل المشاكل. لكن بمشاركة الحرس. على كل حال نحن الآن نعم، ولكن نحن الآن لسنا في هذه على نمط المرحلة. تونس هناك يعني انتقال سلس دون سيل الدماء. والشارع الجزائري يعني هناك وجوه معروفة، يعني نتحدث عن فضيل بومالة، نتحدث عن كريم طابو، نتحدث عن مصطفى بوشاشي، وهناك وجوه داخل هذا الحراك. المهم أن تتفق بيننا. نعم. المشكل في النظام وليس في الشعب. الشعب يعرف هو جيداً. يقول لك لابد من التفرقة بين النظام والدولة. نعم. الحفاظ على مؤسسات الدولة. في هناك إدراك لهذا يمكن أن تعلق نبيلة. نعم. أكيد. أنا أعتقد أنه السلطات هي من أخطأت في تقدير أنه هل سيخرج الجزائريين أم لا. يعني بالنهاية لا يمكن أن نلوم الشعب لأنه خرج بظروف ربما دقيقة، وليس من مهام الشعوب أن يعني تؤسس دولة جديدة وتنتقل بالجمهورية من جمهورية أولى إلى جمهورية. لا، لكن كان على السلطات ربما، وكان أيضا يعني هناك دور للنخب الثقافية والسياسية الجزائرية. كان أيضا السلطات أن تتوقع أن هذا الجمهور الجزائري سيخرج، لن يكون جاهز للتمديد لعهدة خامسة، خصوصا وأن سيرورة التاريخ هي سيرورة التاريخ هي التغيير، وبالتالي عدوى التغيير وصلت ليس فقط يعني طلعت حتى برا الربيع العربي، وصلت إلى دول أوروبية، وصلت إلى دول في إفريقيا، ويعني السلطات كانت مرتاحة لأن هذا الشعب لن يخرج. بالتالي اليوم الشارع خرج، كان أعتقد على السلطات أن هي من تقع عليها مسؤولية توضيح كيف ستكون الفترة الانتقالية وإعطاء تطمينات. أنت تؤيد أن تكون السلطة هي التي تشرف على المرحلة الانتقالية. لا، يعني بالنهاية هناك رفض من قبل الحراك. لا يمكن، لكن في النهاية لا يمكن لهذا الحراك أن ينتج قيادات سياسية قادرة على قيادة بلد كالجزائر خلال فترة شهر واحد. هذا مستحيل. لذلك حتى حين تحدث الزميل عن تونس، في تونس الحرس القديم لعب دورا، والسياسيين القدامى السبسي أصلا من السياسيين، نعم يعني هم من الحرس القديم، ولكن لا بأس ما دامت التظاهرات لا تزال سلمية، فلتستغل السلطات ذلك، ولتستغل عدم تدخل ربما دول أخرى بالحراك. ويبدأ أنا يعني أتفق مع الأستاذ ماجد، أخاف على هذه التظاهرات السلمية التي قورنت حقيقة انضباطها قورن بتظاهرات سترات الصفراء، وقد تفوقوا عليهم في الانضباط وفي سلميتهم، وفي أحيانا يعني في بعض الشعارات التي ذكرتنا بالأيام الأولى للربيع العربي. طيب نتابع نوعا ما قليلا ما حدث. المطالبة في البداية المطالبة لا للعهدة الخامسة. نعم. صح ولا لا؟ نعم. جاءت الرسالة. أوكي، لأن ترشح لعهدة خامسة. الآن لابد. لا، قبل ذلك جاءت الرسالة أريد سنة تمديد. طيب سنة. لا، أولا ترشح رسميا لعهدة. طيب. واختفى وراء السنة. الآن لا لتمديد العهدة الرابعة، الآن نعم لرحيل النظام. نعم. يعني كلما
تنازلت السلطات كلما ارتفع سقف المطالب. نعم، لأن النظام يتهاون ويتأخر في الرد بالإيجاب على طلبات الشعب. يعني لو سارع بالرد تعتقد أن رد الفعل نعم، سيكون مختلف؟ الشعب ليس بمتطرف، المتطرف هو النظام الذي يتطرف للحكم والتشبث بالسلطة. النتيجة هي نفسها. انطلاقا من يوم 29 أفريل سوف يكون فراغ سياسي، طبعاً. وما بقى بوتفليقة إلى انقلاب على الشرعية، وهو الذي خلق هذا الفراغ نتيجة حكمه ونتيجة أصدقائه وحكمه الغير الراشد. أنا يعني هناك شيء فعلها بوتفليقة، هو أنه وحد صفوف الشعب الجزائريين، يعني كل الثناء له، لأنه يعني وحد الجزائر يعني واحدة موحدة. ولكن يعني هناك أولا في الجزائر العمود الفقري لحد اليوم هو العسكر يبقى كحكم كومانار بيتر ولكن حتى لغة العسكر تتغير. نعم تتغير، ولكن هناك فرق بين الجيش والبوليس العسكري. على البوليس العسكري والنظام والهوليغارك وكل هذه الوجوه التي مارست الحكم منذ الاستقلال، لنتذكر أن بوتفليقة وجه قديم منذ استقلال الجزائر إلى يومنا مع الحفاظ على الثورية، على الشرعية الثورية. نعم، انطلاقا من الشرعية الثورية. ولكن القول أن هناك فراغ هذا خطأ، لأن هناك لدينا أولا أحزاب سياسية ومنظمات ووجوه معروفة. أين النقابات؟ لنا نخبة. النخبة ليست تلك التي تحوم. أريد أن أسألك عن النقابة. نعم. بصراحة ونتحدث بصراحة. نعم. النقابة الرئيسية في الجزائر في البداية دعت للتصويت لصالح بوتفليقة. نعم، أنا حين أتكلم عن النقابيين لا أفكر أبدا في نقابة سيدهم السعيد، ولكن أفكر في النقابات الحرة. هناك كونفدرالية لنقابات، هناك طاقات، هناك يعني رابطات لحقوق الإنسان، لحقوقيين، معارضين مسجونين لهم شرعية. الجزائريون والجزائريات يعرفون أبنائهم، يعرفون من يضع فيهم ثقتهم. الشارع لم يخرج من العدم. هذا الشعب يعني رغم أن ليس هناك يعني هيكلة رسمية، ولكن هناك نوع من التأطير الغير المعلن عنه عفوي، ولكن هناك وجوه سياسية، هناك نخبة تمثل هذا الحراك. ولكن النظام دائما يقول أن هذا الحراك غير مهيكل، ولو ذهبت سوف تنهار الأمور. أبدا، الأمور سوف تنهار بهذا النظام. النظام سوف ينهار ببدوي وبالعمامرة وبهذه الوجوه التي أكل عليها الدهر وشرب، وعلى هذه الوجوه التي هي يعني السبب في ركود وتأخر الجزائر، وهؤلاء رموز الفساد في الجزائر. 1,000 مليار و200 مليار دولار دخلوا إلى خزينة الجزائر. المفروض أن الجزائر هدمت وبنيت من جديد. صحيح. واليوم نحن نعتبر في ذيل الترتيب من ناحية المدارس ومن ناحية الطب ومن ناحية المستشفيات ومن ناحية البنية التحتية. لهذا هذه الوجوه لن يرضى عليها الشعب الجزائري مهما حصل. الحراك سوف يستمر. لا نقبل ولا يقبل هذا الشارع ولا هذه الحراك لا بدوي ولا الوجوه التي ترسكلت ولا الوجوه التي مارست ثم أرادت العودة، ولن يقبل، لأن الجزائر لهم تجربة في سنة 1988. لكن عفوا أكمل هذه الفكرة. في سنة 1988 النظام هو الذي ترأس الفترة الارتقالية وليتأقلم ويعود بوجه جديد وأكثر قوة ودموية وعنف. فلهذا لن يلدغ الجزائري مرتين من نفس الجحر. نستمع لردود فعل بعض الجزائريين أو بعض المتظاهرين. المسيرة الرابعة هي لقول لا لجميع التغييرات التي تم إجراؤها مؤخرا، لنقول لهذه الحكومة ولهذا النظام إنهم قد انتهوا. أود أن أشكر بوتفليقة لأنه نجح في لم شمل كل الجزائريين من كافة الأطياف، من الناطقين بالعربية والفرنسية والعلمانيين والإسلاميين والقوميين والأمازيغ والعرب، والذين لم يتحدوا منذ عام 62.
ويقول في رسالته الأخيرة يقول أنه تفهم هذا الشعب فتنازع عن العهدة الخامسة. نقول له في هذه الجمعة المباركة والجمعة إن شاء الله الأخيرة أن يتفهم ويفهم أن هذه الجماهير خرجت لا للتمديد. أتركونا. مجد نعم، هل هو كبيرة؟ لا، هل هو كبيرة ولكن لا هو يعني أنا برأيي أنه في استعداد للحوار تعتقد أن المؤتمر الوطني سيكله وللانتقال حتى إلى جمهورية ثانية، ولكن كما قلت لك هي الأدوات للانتقال هي التي غير موجودة حتى الآن. يعني أنا موافق معك أنه في إجماع على مطالب أساسية، ولكن حتى الآن ليس هناك إجماع على من يمثل هذه المطالب ويتحاور ويستلم السلطة الانتقالية. يعني علينا أن لا نغمض أعيننا، حتى يجب أن ينظموا كل هؤلاء. يعني أولا هناك لكن هل النظام الحالي سيسلم السلطة بسلاسة حتى لو كان هناك أدوات؟ المعارضة، هذا سؤال كمان. المعارضة التي نعرفها، المعارضة تجاوزها الشارع، لا تجاوزها، ولكن تبقى لها الشرع نوعا من الشرعية. هناك أحزاب لم تتلطخ ب يعني المتظاهرين متمسكين بمطالب محددة، هي أولا لا للعهدة الثالثة، لا للنظام كما كان، لا نعم للجمهورية الثانية. طيب أنا سؤالي فقط هذا لا يخصني أنا، هذا يخص الجزائريين بكل صحيح. الأحوال. هو كمراقب كيف يتم الانتقال، كيف يترجم. هناك حلول، مرحلة انتقالية من يشرف عليه لحد الآن بوتفليقة له الشرعية للخروج يعني بشرف، يعني تعيين حكومة انتقالية للتسيير. نعم، ولكن هو يبقى ولو أن كل الانتخابات في الجزائر مزورة وغير شرعية، ولكن من ناحية المظهرية بوتفليقة رئيس شرعي انتخب ولو بتزوير إلى غاية يوم 28 أفريل. نعم. وممكن يعني حكومة تكنوقراطية لتسيير الأمور مدة 6 أشهر. من يختارها؟ ممكن أولا الحراك الشعبي هو صاحب الشرعية. ثانيا رئيس الجمهورية اليوم ولو أن الرئيس هو الشرعي إلى غاية 28. لماذا عين بدوي عوضا من تعيين وجه من هذا الحراك؟ لماذا؟ لأنهم ليس لهم نية للخروج من الحكم، وإنما ربح الوقت لكي يمحوا أثار التزوير والفساد والسرقة والنهب. يعني محاولة كما فعلوا في سنة 1988 تأقلموا مع الوضع الجديد، يريدون التأقلم مع الوضع الجديد لخلق جمعيات ووجوه بفضل تلفزيوناتهم التي خلاص تغير الوضع الإعلامي الآن. نعم، الوضع الإعلامي تغير في الجزائر أبدا. الآن أبدا لم يتغير. أولا نفس التلفزيونات تتكلم عن أنا أتابع التلفزيون. نعم، أتابع التلفزيون. هناك بعض الأسئلة التي لا هناك بعض الندوات. نعم، الأسئلة التي طرحت لبدء أسئلة. أنا لا أتهم الصحفيين، ولكن ملاك هذه التلفزيونات منذ 3 أسابيع وهم يغضون النظر ولا بالعكس، حتى أن هؤلاء الصحفيين نظموا إضراب، نفذوا إضراب. نعم، نفذوا ضد العون. يعني أنا قلت نفذوا. نعم، ولكن هذه التلفزيونات التابعة للنظام وللهوليغاركي يجب القول الحقيقة، والتي تعيش بفضل يعني تبرعات النظام وإلى آخره. هذه التلفزيون تنظم بعض الندوات وتأتي بوجوه ليست يعني اللي بون ديابازون مع الشارع. يعني صحفية قبل حتى يعني حتى قبل أن يتفاقم أو نرى الحراك بهذه الطريقة استقالت من نعم، ولكن سيدي السنونوة لن تصنع الربيع. يعني استقالة أو 10 استقالات لن يعني استقالت لا استقالت. نعم، في القناة نادية مدس الراديو. نعم، كل تحياتي لها. ولكن يجب أن نعرف أن هذه القنوات
لم تتابع لم تتابع هذا الحراك الشعبي، وإنما تنظم بعض الندوات وبعض الفلاشات. قول الحقيقة، هذه هي الصراحة، هذه القنوات ليست في مستوى هذا الحراك. وهذه التلفزيون ممكن بأمر باتصال هاتفي تعود حليمة إلى عادتها القديمة، ويعودون لتلميع صور بعض الغير المعروفين، فيسمح بقدرة قادر وبقدرة النظام إلى بطل ومنشط لهذا الحراك. نبيل شوفان، الأزمة في سوريا تدخل عامها التاسع، ولم نعد نتحدث، نسمع الكلام عن حل سياسي، نسمع الكلام عن سيرجي لافروف، عن عادل الجبير، حل سياسي، ولكن يأتي بوجود الإرهاب يقول لك بشار الأسد لا وجود لحل سياسي بوجود الإرهاب في سوريا. إذن وكأن يعني أنا أعتقد سألنا سؤال أين تسير الجزائر، بس أين تسير سوريا؟ أي إن شاء الله ما تصير الجزائر بنفس الاتجاه. لا بعيد الشر. بعيد الشر. بعيد الشر. أنا أعتقد أنه بالنسبة للمشهد السوري ازداد تعقيد. يعني اليوم صرنا نشوف من 3 سنين وحتى الآن صرنا نشوف صفقات بسوريا. صفقات بين الدول الكبرى. ما بقى في حكي ولا للمعارضة ولا حتى للنظام السوري. لا حتى بمعنى أنه المعارضة خلاص ما ضل في حكي للمعارضة ولا حتى للنظام. يعني بمعنى أنه لما الرئيس فلاديمير بوتين عمل قمة سوتشي مع أردوغان وقرر أنه إدلب ما يصير فيه هجوم، ما كان فيه ولا بشار الأسد ولا حتى إيران، يعني ولا حتى أي دولة أخرى. يعني اليوم أنا بشوف أنه الأمور ما انطبخت مزبوط، لسه ما صار وقت حل السياسي، لأنه ما زال عنا ما زالت الدول لم تحقق مصالحها، لم تكرس المصالح الدولية في سوريا حتى الآن. بمعنى أنه يعني خلاص خربت سوريا، شو خربت سوريا، لكن لكل مصالحه. يعني في سوريا مثلا بقول لك، مثلا لما أعلن ترامب الانسحاب من سوريا أو نيته الانسحاب من سوريا، ما قدر ينفذ قراره. تخيل، هو نفسه ما قدر. دونالد ترامب رئيس الولايات المتحدة الأمريكية مش غريب بيني وبينك من ترامب. مش غريب انه بيعلن شيء أنا بشوف إنه مش بإيده أصلا الانسحاب من سوريا، مش بس بإيده. تم الضغط عليه من لوبي قوي جدا، وأيضا من دول الاتحاد الأوروبي، وأيضا من دول ربما أخرى. إذن ما قدر ينسحب من سوريا. إذن هناك مصالح دولية كبيرة موجودة هناك لم تحقق حتى الآن. اليوم عم نشوف انه عم ترجع روسيا تقصف مثلا في محافظة إدلب، والسوريين يتحدثون عن، والمراقبين ايضا يتحدثون عن صفقة ربما تسليم إدلب للنظام السوري مقابل منطقة آمنة في الشمال تشرف عليها تركيا. وهذا ايضا لم يوافق عليه النظام حتى الآن، بمعنى انه النظام لا يناسب ان يكون هناك، واكثر شيء يرفضه هو وجود منطقة آمنة بالشمال. ليش؟ وهو يشتم أردوغان بالخطاب الأخير. خرج بشار الأسد حتى عن لباقة الدبلوماسية، يعني وحكى عن شتم أردوغان، لأنه المنطقة الآمنة بالشمال ممكن تحتضن أكثر من 12 مليون سوري، بمعنى أنه في 3 ملايين بالأردن، 3 ملايين بلبنان، 3 ملايين بتركيا. هدول كلهم ممكن يكونوا في هذه المنطقة الآمنة، وقد تؤدي هذه المنطقة لإسقاط بشار الأسد بأي انتخابات تشرف عليها الأمم المتحدة. إذن اللعبة لم تكتمل حتى الآن في سوريا، لكن للأسف يعني نقول دائما أن السوريين شبعوا من الحرب. نرجو بأقرب وقت ممكن أن تنتهي هذه الحرب. ماجد، يعني طبعا هذه مسألة صفقات برأيك؟ طبعا لا، يعني هذه سيناريوهات يعني بنقرأها كثير بالصحف ونسمع عنها بس في حقائق على الأرض. يعني نحن عندما بدأت الحرب من انتصر صراحة؟ لو سألتك من انتصر حاليا الدولة السورية. لا يوجد منتصر. هو في منتصر، هو ضل سوريا، ما في شك. هو ضل يعني سوريا. إذا حللنا منذ البداية كيف تحولت الأمور. في البداية كانت كل المحللين وكل القوى الغربية بشكل خاص أيام بشار معدودة، أسبوعين، 3 أسابيع. والمعارضة التي كانت، سمعنا هنا في هذا الاستوديو حتى أيام طبعا، وانه رايحين على جنيف ليتسلموا السلطه، سلمونا السلمه مع السلامه وباي باي. يعني هذا كان الوضع.
طب عم غلط شيء ولا لا؟ رايحين يتسلموا السلطة بدون ما ينتخبوا، بدون ما يمثلوا كل السوريين، بيمثلوا قسم من السوريين. هو ما حد منتخب بسوريا للأمانة، بدعم من قطر، مؤتمر أصدقاء سوري بدعم من قطر علشان ومن نكون السعودية موضوعيين. هو ومن ما فيش تركيا حدا ومن منتخب. فرنسا الآن أصبحت المشكلة فرنسية. هل نسترجع الفرنسيين الجهاديين أو عائلاتهم إلى فرنسا؟ وهذه مشكلة في الغرب جميعا بدون استثناء. طبعا يعني كل الدول. طبعا سوريا في نهاية الأمر استرجعت الجنوب، هناك بعض المناطق لم تسترجعها. أما بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية، أنه قال ترامب أنه سينسحب ولم ينسحب طبعا، بس ولم يستطع. لا أنا بقول ولم يستطع. حتى الآن الاستراتيجية الروسية السورية الإيرانية ما بدهم يعملوا حرب جيرية مع الأمريكان ولا الفرنسيين بكل وضوح، مثل ما عملوها ببيروت. بس سنة العام 1982 ضلوا شهرين وانسحبوا بسرعة مخيفة. عندما تم تفجير الدكار، كان تفجير القاعدة الأمريكية التي ذهب ضحيتها 250 قتيل. كل هذه الإمكانيات موجودة، ولكنهم لا يريد. طالما أنهم يستطيعون استرجاع هذه الأراضي سلما بدون سفك مزيد من الدماء كفى ما سفك من الدماء في سوريا، أعتقد أن أيام الاحتلال الأمريكي في هذه المناطق معدودة. وعندما تنسحب الولايات المتحدة سينسحب معها كل القوات الغربية بدون. أما بالنسبة لتركيا وبالنسبة للشمال، أعتقد أيضا أن ليست من مصلحة تركيا، لا، كل مصلحتها هي الخطر الأساسي بالنسبة لها هو أكراد البيكاكا الذين حزب العمال التركي الذين كل قوانين العالم كانت تعتبرهم إرهابيين، وأصبحوا الآن حلفاء للغربيين لأنهم قضوا يستقبلون. بس ما ننسى أنه حاربوا التنظيم الدولي بالنهاية. أنا مش معهم يعني، مش ما بتهم إني معهم، لكن هم حاربوا التنظيم الدولة الإسلامية الذي كان يهدد العالم، واقتربوا الآن من القضاء عليه، أو ربما قضوا عليه أو خلصوا سوريا من تنظيم داعش. وهذا يعني ليس أمر سهل. ربما فقط أريد أن أشير إلى أنه الصور اللي كانت طالعة على الشاشة تشير حقيقة إلى المظاهرات الأولى للثورة السورية، كانت مظاهرات سلمية طبعا. واليوم بعد 9 سنوات من الحرب، كان في أول امبارحة رجع حاول النظام السوري يرجع تمثال في درعا، نص تمثال الوالد يا رجل بعد 9 سنوات. يعني معقول 9 سنوات حرب ما تعلم منها شيء النظام؟ يا أخي نحن المعارضين، هذا صحيح في درعا، يعني ما بعرف من أي والله نحن المعارضين تعلمنا درس من 9 سنوات حرب. يعني هذا خطأ، يعني وصلنا لمرحلة إذا كان صحيحا خطأ مميت. لكن السؤال الذي يطرح نفسه هو بالفعل أنا وصلت لهذا التساؤل: هل هذا النظام قادر على أن يغير عقله فقط؟ ذهنية يعني. هناك أدوات داخل النظام. من هو المنتصر والمنهزم؟ لا يوجد منتصر يعني. هناك منهزم هو الشعب السوري، سوريا، ولكن لا أظن هناك منتصر. لأن ما حدث في سوريا هي حرب بالوكالة مثل ما حدثت في بين 75 و 82 في سوريا. ولا يمكن أن نجزئ يعني بلبنان عم تقصد ولا من وين؟ مش بسوريا. لا، سوريا ما صار في أنا قلت في لبنان. لا، بسوريا. لا، في لبنان طبعا. لماذا هناك حرب بالوكالة مثل ما حدث في لبنان؟ والمنتصر هي القوات التي تريد أن تتحطم سوريا. صح. جبهة الرفض والتصدي إلى آخره. نعم. جبهة الصمود والتصدي. الصمود والتصدي، ولقد دفعت ثمن ذلك. وأيضا يعني النظام السوري الذي لم يعرف كيف يتعامل مع الحراك السلمي الذي كان ينادي بإصلاح النظام. صح. اليوم أصبح بشار الأسد يعني أولا بكل أسف لم تبقى سوريا دولة، انهارت بنيتها التحتية ولم تبقى لها مؤسسات، ولكن مجرد جهاز. وبشار الأسد هو حاكم معين من قبل
أصبح عبئا حتى على حلفائه من قبل بوتين. وسوريا عفوا إيران تتلاعب يعني بسوريا عبر حزب الله، وتركيا عبر كذلك مسانديها، والذي دفع الثمن هو الشعب السوري الذي تشرد انتقم من الشعب السوري، هذا الشعب المتحضر، وهذا الشعب الذي كان في قمة الترتيبات العالمية من حيث الأدب، من حيث العلوم، من حيث التربية والأخلاق والرقي والحضارة. يعني هذه الحروب للأسف لم تصنعها الشعوب، ولكن الأنظمة القائمة هي التي صنعت هذه الحروب. وبشار الأسد هو الذي انتقم من الذين أوصلوا به إلى سدة الحكم، وبشار الأسد هو الذي انتقم من شعبه. وللأسف لم يعد سوريا بلد مثل ما عرفناه فيما مضى. مجد، نعم، عندما تسمع في بروكسل يعني هذه الدول المانحة 7 مليار دولار لإعادة بناء مشروطة، لكن لا يعني هي عمليا بدها تتاجر باللاجئين السوريين بكل صراحة. يعني لا تريد أن يعود اللاجئون إلى بلادهم، وهذه عملية إجرامية، خاصة مع استمرار العقوبات التي تصيب الشعب السوري ولا تصيب النظام بأي شكل من الأشكال. هذا واضح. أما بالنسبة للسردية التي تفضلت بها أنه سلمي نضال، كان هناك حراك سلمي، ولكن كان هناك بنفس الوقت أطراف تضرب الاثنين وتحرض على الاثنين. هذا الآن أصبحت مكشوفة واضحة. الذي يقرأ تاريخ هذه الحرب منذ أول شهر، مش فقط بعد 6 أشهر كما كانوا يقولون بدرعا بجسر الشعب. هو الرئيس بشار الأسد قال 6 أشهر سلمية. بعدين أنا بقول لك أنا ماني بشار الأسد. أنا بقول لك المعلومات يلي نحن كصحفيين شفناها. بدرعا راح في 60 قتيل من الجيش السوري. لم تشأ السلطات الرسمية أن تعترف بذلك لهيئة يعني الدولة. 60 قتيل ولا مليون؟ اليوم عندنا مليون. أصبح كان هناك حوار وطني، وأصبحت هناك ضغوط على المعارضين والدكاترة انسحبوا من هذا الحوار. لذلك أنا فعلا اليوم سوريا ما فيها شباب أبدا. يعني من كم يوم كانت وكالة سانا الرسمية، وكالة سانا عاملة مسابقة لتعيين عدد من الصحفيين وألغتها. ما في شباب، ما حدا تقدم. تخيل هم رجعوا وكالة سانا. هذا تفصيل، يعني هذا تفصيل. هون في كتير محلات بيكون في مسابقة بالغوة. يعني في محافظات صارت طبعا نحن مع هاي الخطوة، لكن صارت بالإجباري، يعني صارت اوبليغاتوار لما النساء صارت تقود الباصات أيضا. في يعني اليوم البلد يعني نحن مع حرية المرأة ومساواة. أكيد يعني طبعا لكن كنا بنتمنى هذا بس كنا بنتمنى يصير بظروف أفضل، مش بسبب إنه ما ضل شباب. كنا بنشوف إنه هذه بتصير من منطلق المساواة الرجل بالمرأة، مش لأنه غاب الرجل. عرفت كيف؟ لكن أنا بدي أقول يعني بعد 8 سنوات من هذه الحرب أو من الويلات بسوريا، العنوان دقيق جدا. أنا كمعارض صرت أتفهم كل من رفض الثورة السورية أو وقف ضدها. يعني هم إما كانوا مع موقف سوريا المشرف اتجاه القضايا العربية مثل القضية الفلسطينية وغيرها يعني من القضايا، وإما مش هم كانوا ضد العنف الإسلامي، يعني اللي دخل لاحقا على الخط. وما فينا ننكر طبعا. لكن خلنا اليوم نطلع على الصورة بشكل أوضح يعني وبشكل أكبر. بعد 8 سنين حرب خلنا نعترف يعني إنه له أثر على القضية. على العكس تماما، اليوم ضعفت سوريا، ضعفت كتير، ولم تعد تستطيع الوقوف مثلا بوجه صفقة القرن يلي عم يحكوا عنها. بالله شو تأثير بشار الأسد اليوم قدام صفقة القرن؟ هاي الرئيس الفلسطيني بيرقد من بلد لبلد لحتى يواجه اعترفوا بالقدس والى اخره. لا انا عم بحكي بشكل لا انا ما بشطرك هذا الرأي، هذا التحليل. سوريا ترجع بقوة كبيرة جدا بحلفائها أقوياء
يعني اصبح بشار الاسد اصبح عالي على روسيا يا رجل. لا يعني بمعنى انه اليوم عم تطلب منه روسيا اليوم عم تطلب منه روسيا. ما في شيء واضح. شيء واضح. اي سياسه تتحدث عنها سيدي؟ الواقع يقول العكس. لم يعد هناك لا دور الوزن ولا وزن لسوريا. لماذا تعود دول الخليج إلى سوريا إذا ما عندها وزن؟ ليش ما عندها وزن؟ هناك وزن الدولة بمن؟ هل هو برئيسها أم بشعبها وبناها التحتية؟ وماذا بقي من سوريا؟ لا جيش ولا مؤسسات ولا دولة ولا كهيكل. في مؤسسات دولة. طيب نعود إلى مؤسسات. لا، نعود إلى بلد فيه مؤسسات، هي بريطانيا. يعني بريطانيا المعروفة بالبراغماتية والمعروفة بالمنطق والمعروفة بتشرشل والمعروفة وبي. تبعت ماجد ما الذي حصل يعني حتى الآن هناك من يريد أن يرمي الكرة في البرلمان يقول لا، الكرة في مرمى تيريزا ماي، والشعب أصلا لم يعد يعرف إن كان سيصوت من جديد. هناك رفض للصوت من جديد. لا، يوم الأربعاء المقبل وخلال الأسبوع المقبل سنصوت على نسخة ربما ندخل عليها تعديلات. الاتحاد الأوروبي نقبل بالتمديد ولا نقبل تعديلات ونقبل تعديلات. يعني هذا ما حدث في بريطانيا مع البريكسيت هو نموذج الشعبوية التي تهيج الجماهير وتدفع بها إلى الحائط. هذا ما تم عندما كانت الحملة الانتخابية. المسؤول هم الأجانب، هم البولونيين، كل العالم مسؤولين، ما عدا هن مش مسؤولين. صحيح. يعني وجيشوا الشارع والرأي العام ضد ذلك، مع أنه بريطانيا تستفيد بشكل كبير جدا من الاتحاد الأوروبي، خصوصا اقتصاديا. الآن بدأوا يفكروا. وأنا أشك في أن تيريزا ماي التي كانت ضد البريكسيت، كانت مع الريمين البقاء في هي تناور ما لا تريد. يعني في نهاية الأمر ستأتي انتخابات جديدة مع زعيم الحزب العمال البريطاني جيرمي كوربين. وأعتقد أن البريطانيين سيعيدون الانتخاب مرة أخرى. لكن بإمكان تيريزا ماي، وهذا تقليد يعني، رغم أننا نحن في ديمقراطيات بس أكفي الفكرة. تفضل. يعني نحن في ديمقراطيات غربية راسخة. يعني الشعب الفرنسي صوت ضد ماستريش، التفوا على هذا التصويت، وفي نهاية الأمر مرروا 95 عبر برلمان. يعني بالنهاية يعني ما حدا أحسن من حدا. صحيح. بس من صلاحيات تيريزا ماي اختار الاتحاد الأوروبي بعدول بريطانيا عن الانسحاب حتى دون الرجوع لا استفتاء ولا للبرلمان طبعا. فيما بعد فينا تحلها داخليا. لكن تيريزا ماي ترفض. هي تريد الخروج من الاتحاد الأوروبي. وأنا أعتقد أنه تصريحاتها المتوازية مع تصريحات الرئيس دونالد ترامب حول اتفاقية تجارية ممكنة بين بريطانيا والولايات المتحدة يعني بتصب بهذا الإطار. في اتفاقية مع الاتحاد الأوروبي يعني أمريكا حاصلة على كل أوروبا. لكن اليوم يعني بالضبط اليوم الاتفاقية، لكن الاتفاقيات التجارية الجديدة مش مثل الاتفاقيات القديمة. راح زمن البحبوحة التجارية الأوروبية. أنا أظن أن الذين روجوا يعني الخطاب الشعبوي كما ذكر السيد مجد، الخطاب الشعبوي والذين روجوا للخروج من أوروبا انسحبوا من الساحة السياسية مؤقتا. هذه هي الصراحة. لم نعد نرى هذه الوجوه. نعم، لم نعد نرى هذه الوجوه. وكم قدموا من وعود على أن الحياة اليومية والقدرة الشرائية للشعب البريطاني سوف تتحسن وترتفع إلى آخره وتصبح من بين الاقتصاد. ولكن في الحقيقة ماذا حدث؟ حدث العكس. قالوا لهم بريطانيا ستصبح سنغافورة أوروبا. نعم، ولكن حدث العكس. نعم، هناك في كل شيء في إضمحلال ويعني وهؤلاء يحاولون ربح الوقت. وأنا حتى أني أشك حتى في الأزمات المفتعلة داخل حكومة تيريزا، يعني أزمات مفتعلة. هناك تصفيات سياسية نعم بين حزب العمال وحزب المحافظين، لأنه أصلا جيرمي كوربين هو من معارضي البقاء في الاتحاد الأوروبي. رجع لأسباب ربما سياسية تتعلق بحزبه، رجع أعلن أنه
ما ضد إعادة الاستفتاء. لا ولم يقل أنه مع البريكسيت، ولم يقل لا، ولكن النتيجة لا هو لكن هو ضد استفتاء. كان هو أعلن أنه هو ضد استفتاء، إجراء استفتاء جديد. هو مع هذه المشاكل، كل هذه لكن لحسابات سياسية تتعلق بمنافسة بين الحزبين في بريطانيا، رجع أعلن قدام أعضائه اللي كانوا رح يصوتوا سحب استقالة منه. لكن كل هذه المشاكل سوف يعني ما هي النتيجة؟ دائما يطالبون الاتحاد الأوروبي بالتمديد وربح الوقت. المفروض أن السنة الثانية المفروض أنهم كانوا خرجوا في نهاية السنة الماضية وهم يمددون، والآن يطالبون ب6 أشهر إضافية. يعني 6 أشهر إضافية، يعني بريطانيا سيشاركون في الانتخابات الأوروبية. نعم، وكل هذا نعم يترشحوا للانتخابات الأوروبية. ربما تتأجل لسنتين كمان. ولهذا يعني سوف يؤدي أظن أن تيريزا تحاول ربح الوقت. أنا أظن أن سوف ينتهي المخاض بهذه المعركة الداخلية والبريطانية الأوروبية الأمور بإعادة الإجراء استفتاء حول نعم قد يقبل الاتحاد الأوروبي وقد يرفض. مجرد فكرة إثارة إعادة استفتاء بدأ الجدل في بريطانيا عن السؤال كيف سيكون السؤال. ولكن الشيء يعني مؤكد منه هو أن البريطانيون أنفسهم ندموا على ما أقدموا عليه، ولم يعد أولئك المتحمسين للخروج من البريكسيت لأنهم لم تأتي. ولكن أوروبا سعيدة الآن. نعم. أنا لا أعتقد. انظروا إن أردتم أن تحاولوا الخروج من الاتحاد الأوروبي ماذا يمكن أن يحصل لكم بالنسبة للدول التي توجد فيها إيطاليا طبعا تراجعت. على الأقل الخطاب الشعبوي واليمين المتطرف سوف. بل رئيس المفوضية دونالد تاسك لا يعني لكي لا تتكرر هذه الأمور ألا تجري إصلاحات جوهرية في أوروبا. نعم. يعني وأعتقد أن أحد أسباب ثورة السترات الصفر في فرنسا وغيرها في بقية دول أوروبا، لأنها هي عامة في كل أوروبا، هي هذه السياسة الليبرالية المتوحشة التي تنادي بها أوروبا. نعم. أنا أظن أن أوروبا البيروقراطية، أوروبا اللوبيات يجب أن تمنح نوعا من هامش المناورة للسياسة وللديمقراطيات الوطنية، لأن حاليا حتى أن كل البلدان الأوروبية تشمئز من هذه السياسات البيروقراطية التي تتخذ فيها القرارات داخل مخابر وداخل مكاتب بعيدا عن الذين انتخبوا ديمقراطيا ولهم شرعية شعبية. السبب مش بس البيروقراطية أو التكنوقراطية يلي بيقولوا عنها، هي أنه مبدأ الاتحاد الأوروبي هو ممنوع يكون عندك قطاع عام، ممنوع يكون عندك مستشفيات عامة، ممنوع. كل هيدي بتطلع رد فعل شعبي بالطبقات المتضررة من ذلك. يعني ما بدها أوروبا اجتماعية، بدها سوق ولا شيء غير السوق. هذه هي النتيجة. استطلاعات الرأي في فرنسا تعطي اليمين المتطرف في لأنه في طليعة. نعم بالضبط، لأنه يرفض ذلك ويقول بعودة الدولة. ولم تستفيد فرنسا من التجربة البريطانية للأسف. هي سترات ولا الإيطالية ولا الإيطالية ولا الإسبانية. كل أوروبا مريضة من بهذا. لكن رغم كل ذلك، يعني رغم كل ذلك ما زال الاتحاد الأوروبي يستطيع إصلاح نفسه وبقاؤه كاتحاد أفضل من أن يعني يتم تفكيك هذا الاتحاد. أنا سمعت تصريح لرئيس المجلس الأوروبي دونالد تاسك، وعلى أثره طبعا رفضت ماي مقابلته بزيارته الأخيرة لبروكسل، لما قال أنه اللي قرر أو اللي طلع فكرة البريكسيت في بريطانيا مكانه في الجحيم. الشكر لعلي آيت جودي وهو زميل صحفي، الزميل ماجد نعمة، والشكر لنبيل شوفان. برامجكم بالعربية والفرنسية والإنجليزية والإسبانية متواصلة على فرنسا 24. تبقى معنا.